Athletes are made. استبعد X factor of the game هو هايك خاتشاريان يلي عمل game كبير وسجل سله حاسمة مع rebound بنهاية المباراة. وبسرعة عم ناخذ حديث مع زميلنا الياس. هايك، سمعنا coach جو مجعص عم بقول لك انه بتستحق تكون X factor of the game، كل ما تفوت على الماتش عم تقلب ال score، شو شعور؟ اول شيء ما بلشنا منيح اول quarter، ف قلنا انه لازم نلعب good defense. We proved that we're not a one man team. رشاد ما كان معنا، فاخر شيء it's good that we won the game. That's the important thing. مبروك.